صهيب تتذكر؟ إيه. شنو هذا، جبس؟ نعم، انا شيبس، هاي مايبول ياباني، انا جيتكم من اليابان العلي كيكي. شنو انت تحكي؟ ايه، انا احكي، انا اشهر واقدم شيبس باليابان، انا الجبنة، انا اخو التوابل. وانت هم تحكي؟ ها شنو هاي؟ انتو جبس شنو؟ انا اخوهم السنة استاذ، احنا خالين من الالوان الصناعية. ها يعني انتو جباسه صحية. انا خالي من الزيوت المهجنة، واني خالي من السعرات الحرارية، واني خالي من الكوليسترول. عمي جبس صحته فظيع، راح اسوي بيكم اعلان للتاريخ. جبس او مايبول ياباني، اقدم واشهر جبس باليابان، خالي من الزيوت المهدرجه والالوان الصناعيه، خالي من الكوليسترول، قليل السعرات الحراريه، مناسب للاطفال ويصلح للدايت. القطعه بربع دينار، الچيس ب 30 قطعه ب 7000 دينار، بجبن وتوابل وذره. سدويسي.